السلام عليكم الميبات ديالي الفنات وصحابتي الغزالات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه لاباس مزيانين؟ كنتمنى من الله تعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير او بصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناه ساره المامون. لاول مره كيشوف القناه ديالي بالصدفه ما ينساش انه يتابونا في القناه ويفعل الجرس باش دائما يوصلكم كل ما وجد يا احلى متتابعين. ما تنساوش انكم تبارطاجيو القناه مع الاهل ديالكم الا عجبتكم، باش ان شاء الله تكبر العائله ديالنا. لما لا، هنا الحباب ديالي اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الخريجه خارجين ماشي للغابه نطيبوا فيها. وهانتم معايا واحد الجو اللي هو عائلي، ماشي العائله ديالنا مع بعضياتنا مجموعين. وواحد النهار صراحه داز غزال. وهانتم كملوا معايا الفيديو حتى للنهايه، اكيد غادي يعجبكم. هنا كما كتشوفوا حنا هنا في كابو نيغرو، ماشيين للغابه البصيلات اللي كيعرف. بصيلات، حنا ماشي بصيلات، تما غادي نوجدوا ان شاء الله وغادي نطيبوا. شوفوا لي الحباب على منظر، شوفوا لي المنظر كي حمق ما شاء الله، الطبيعه غزاله. نستغلوا هذا الشهر اللي باقي لنا، يعني نمشيو فيه الغابه، واللي موراه صافي نودعوا الغابه حتى العام الجاي ان شاء الله الا بقينا بالروح. ودابا غادي يبدا البحر. وهانتم شوفوا على مناظر خلابه. هذه هي بصيلات كما كتشوفوا. حنا باقي ما وصلناش للموطع اللي غادي نوجدوا فيه، اللي غادي نطيبوا فيه. كيف ما كتشوفوا هي هذه بصيلات. الدنيا هنا غزاله وكتعمر تبارك الله بالناس. الدنيا هنايا مشينا في الصباح بكري شويه، جبرنا الدنيا باقا خاويه شويه، جبرنا واحد الناس وحنا اللي موراهم. وهنا الحباب كيما كتشوفوا كيف ما وصلنا شعلنا العافيه، عملنا بريق يطيب باش نلقموا اتاي كما كتشوفوا. مهم فطرنا في الدار، ولكن ضروري كنعاودوا فطور في الغابه، لان الصراحه الشهيات فتحت لنا في الغابه واحد الجو اللي بحال اللي انك في الجبل. هنا كما كتشوفوا الحباب غادي نوجدوا اليوم، غادي نحضروا واحد الاكله. وقيله اول يوتيوبرز وجدوا سكسو في الغابه. عملنا سكسو في الغابه من البدايه ديالو حتى النهايه ديالو، يعني طيبنا الخضره في الغابه، بخرنا سكسو في الغابه. صراحه دوزنا واحد النهار كيحمق ما شهيتكم فيه يا الحباب. واحد الجو عائلي صراحه. هنا كما كتشوفوا كلشي كيقشر الخضره. هنا شوفوا تبارك الله دينا الخضره كامله ديال السكسو، قشرنا الخضره تما، طيبنا الخضره تما. صراحه ما كرهتش نعاودوها. واحد السكسو يا المتتبعين ما شهيتكم فيه، جا لذيذ لذيذ لذيذ، كلينا عليه يدنا الصراحه. وتبارك الله واحد الجو اللي هو عائلي. وعاد الغابه كيعطيك الماكله وضحكنا فيه، وليداتنا لعبوا. يعني خرجوا ديك الطاقه ديالهم في الغابه. صراحه لعبوا مزيان وليدات، وحتى حنايا عشنا ديك الجو عائلي مع بعضياتنا. ودوزنا واحد النهار اللي هو غزال. هنا كما كتشوفوا وليداتنا كان كيقشروا لهم الخضره وكيعطيوهم ياكلوا اللي خصو الجعده، كل واحد شنو خصو. المهم تبارك الله الخير موجود كما كتشوفوا. منا واحد كسيكسو اللي طلع كما كتشوفوا لذيذ لذيذ بزاف في الغابه. صافي هنايا الحباب كما كتشوفوا غادي ندوز معاكم كما كتشوفوا الماء كيطيب، وغادي نشارك معاكم غادي نلقم اتاي. وهانتم معايا الحباب ديالي. هنايا كما كتشوفوا جبنا حتى الفحام كنعاونوا فيه وصافي. وهنا كما كتشوفوا وليدات ديالنا كيلعبوا، شي كيلعب بالكره، شي كيلعب عملنا لهم ديك الحبل وكيلعبوا. هانتوما كما كتشوفوا هنايا ماما كما كتشوفوا كنصب، هي اللي عملت لنا كيتما اللي قامت سكسو ديكشي. هي كتقطع كل واحد شنو عمل. المهم هاد السكسو مشاركين فيه كاملين، كل واحد شنو وجد وطلع غزال ما شاء الله ما شهيتكم فيه. وقيله كما قلت لكم اول مره اول يوتيوبرز كيوجدوا سكسو من البدايه ديالو حتى النهايه في الغابه. صراحه جا غزال. كنا كنمشيو كنعدلو غير الطواجن كل مره شنو كنعدلو. هاد المره هادي قلنا غنوجدوا سكسو. كما كتشوفوا هنايا وجدنا سكسو، وحتى اللي ما كياكل شي سكسو وجدنا الطاجين. تبارك الله داز واحد النهار. ودابا نهارتو عارفين طوال شويه. مشينا بكري، وانما مع ديك ال11 هيدا خرجنا من الدار وصلنا بكري. هو قريب لينا ماشي بعيد هذا الموطع اللي مشينا له بصيلات. ايوا هذا مكان الحباب ديالي. هنا كما كتشوفوا هنايا عملنا جداد، قطعت عليه مطيشه والبصله. هنا كما كتشوفوا ضروري مطيشه في السكسو باش كتخسر لنا ديك المريقه، كتجي مريقه خاتره. هنايا تبارك الله كما كتشوفوا عندنا الكروم والزيت، مطيشه، الفيتا، البطاطا، القراع، الخضره كامله ديال السكسو. هنا كما كتشوفوا عندنا واحد الجداده اللي هي مكموله عملناها. وهنا كما كتشوفوا عندنا الكويسات
باش غادي نلقموا اتاي، شي كيقشر الخضره وشي انا كنلقم اتاي باش ملي هما كيوجدوا يعني كينصبوا ديك السكسو باش نردوه يطيب ونجلسوا نفطروا، وحنا كنكملوا هذيك ديالنا وحنا جالسين، مره نضحكوا مره نغنيو مره كل مره شنو كنعدلوا. هنا كما كتشوفوا المتتبع العزاز، هنا عندنا لقامه مخلطه، سكينجبير والابزار والخرقوم. يعني حنا ماشي الغابه ضروري كنخلطوا لقامه، ماشي غنبقاو نديو كل طاسه بوحدها، يعني لقامه مخلطه وكتهني راسك. هنا كما كتشوفوا المهم لقامه كامله ديال السكسو عملناها، وغادي نضيفوا عليها مقطعه حتى الربيع. هنا كما كتشوفوا قطعه الربيع، غادي نعملوا الزيت. شوفوا على الطريقه المتتبعين كتخلط ماما باش العطريه كتدخل في الخضيره ديالنا وفي الجداد في كل شيء. ايوا انتم معايا الحباب، كملوا الفيديو حتى النهايه، اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم وغادي يعجبكم هذا الفيديو. غير تبعوه، ولا عجبكم ما تنساوش انكم الحباب تبارطاجيوه مع الاهل ديالكم والحباب ديالكم، باش ان شاء الله تعطيوني الطاقه وتعطيوني الحماس باش ان شاء الله نبقى نشارك معكم فيديوهات. وها انتم معنا الحباب ديالنا، وهنا كما كتشوفوا شوفوا عاد بداو كيجيو الناس للغابه. ها انتم كما كتشوفوا حنا وصلنا، حنا اول وحدين جلسنا في واحد البلايصه اللي هي واعره الصراحه مزيونه، يعني كتهز عائله. وهنايا كما كتشوفوا الحباب ديالي انا اللي كنلقم اتاي، وها انتم مهم ديكشي بالقوام ديالو. عملت اتاي وضروري غادي نشلوه من الغبره وديكشي ضروري الانسان يشل الاتاي. وها انتم معايا هنا كما كتشوفوا الحباب غادي نعمل الماء على اتاي ونشلو. ها انتم الحباب كلشي دينا داكشي بالقوام ديالو، اتاي في الميكا، سكر في بلاستيكا، المهم جمعنا داكشي كامل ديناه معنا اللي احتاجناه كامل ديناه ومشينا. مهم هذا نهار ديال الحد، نهار اللي ما قراوش وليدات ديالنا. الانسان يدي وليداتو نهار الحد، يعني هما جالسين يديهم يبدلوا الجو، يخرجوا ديك الطاقه السلبيه ديالهم سيمانه كامله هما كيقراو، يعني يدي وليداتو هيدا يبدل الجو. وهنا كما كتشوفوا الحباب انا كنشل الاتاي، شلو مزيان من ديك الغبره. هذه هي الطريقه ديالي باش كنلقم اتاي، وصراحه كيطلع اتاي غزال بهذه الطريقه هذه، كيجي مزيون ما تشبعوش منه. جربوا جربوا الطريقه، اللي ما كيعملش الطريقه هذه يا تبارك الله راه كلشي حاد كلشي كيعرف يلقم اتاي. المهم انا شاركت معكم غير الطريقه ديالي، شاركت معكم الفيديو ديالنا اليوم. كنتمنى من الله يعجبكم، ولا عجبكم واحد اللايك واحد البصيمه الحباب واحد البصيمه كتشجع. هنا عندنا واحد الكافيتيريا تبارك الله كبيره. وهانتوما الحباب ديالي دابا انا كنلقم اتاي وهما كيكملوا نصيب ديال السكسو باش نردوه. شعلنا واحد جهه اخرى العافيه، هذه خليناها باش نلقموا فيها اتاي ونردوا الطاجين يطيب فيها. وهانتوما معايا الحباب ديالي، وهنا الحباب كما كتشوفوا كنعمل السكر. بقيت غير كنعمر بالمعلقه ونزل بديك كباتيره السكر مع تبارك الله كبيره. ما نعرفش شحال كتهز مني، بقيت غير كنعمل فيها السكر وتبارك الله سبحان الله. عملت عيني ميزاني وجا القياس هو هذاك، ما جاش يعني حلاوه، ما كثرناش في الحلاوه حيت كاين اللي ما كيشربش اتاي حلو. عملنا اتاي كويس مع هوط، المهم جا هو هذاك كاس غزال يا سلام. هنا كما كتشوفوا الحباب عملت النعناع عندنا مغسول، هانتوما عملتوه غادي نخليه يتشحر حتى يطلع لنا كشكوشه طلع فوق ديك النعناع. صراحه هذا الكويس هذا جا مشحر يا سلام كيجي غزال. تبعوا هاد الطريقه ديالي اللي شاركت معكم اتاي بها، اكيد غادي يجيكم اتاي ناجح 100%. اللي ما كاين اللي ما كيصدقلوش اتاي، وكاين اللي تبارك الله عليه 10/10 في اتاي. ايوا هنا الحباب كما كتشوفوا اتاي ديالنا كيتشحر بديك النعناعات يا سلام. هانتوما الحباب كملوا معايا فيديو حتى تشوفوا الكبيبه ديال اتاي اللي غادي نشارك معكم. صراحه يا متتبعين العزاز ما تشبعوش من هاد الكاس اتاي اللي وجدنا في هاد الطبيعه الخلابه في هاد الغابه الجميله. صراحه غابه جميله 100%. عملنا برة تبارك الله في الصباح اتاي فطرنا به، وعملنا حتى في ميريندا يعني في العشيه عملنا عود اتاي. وانتم كيما كتشوفوا معايا، والصراحه ما شبعناش من اتاي، لو كنا نهار كامل نبقاو كنشربوا في اتاي وصافي. قوه ديك المذاق ديالو مزيون. وانتم كتعرفوا كيما سبحان الله ملي كتمشي للباديه كتحلك الشهيه.
وهيداك حنا في الغابه تحلتنا واحد الشهيه. حنا كناكلو صافي والحمد لله على هاد النعمه اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. وهانتوما الحباب كما كتشوفوا اتاي مشحر اتاي صحراوي اتاي صحراوي صراحه جا مزيون. وهنا كما كتشوفوا الحدقه ديال بنت عمي كتقطع الكيكه. دينا اللي كتب الله فطرنا في الدار طبعا، ولكن هيداك وعاودنا الفطور في الغابه لان كما قلت لكم الشهيه مفتوحه خمسة وخميس علينا وصافي. هنايا بنت عمي كتقطع الكيكه وغادي نشارك معكم الفطور ديالنا. وهانتوما معايا كملوا معايا الفيديو حتى للنهايه، اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كما كتشوفوا الحريشه جات لذيذه وجات حتى هي مزيونه. شي نهار ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديال الحرشه، هذه وجدتها ماما. وهنا الحباب كيف ما كتشوفوا هذا هو الفطور ديالنا. دينا حليوه، المهم دينا اللي كتب الله. كيف ما كتشوفوا كل واحد دا حاجه ومشينا وفطرنا تما وعملنا كسكسو ديالنا. المهم دوزنا واحد نهار غزال. الانسان يتجمع الحباب ساعه ساعه يعمل هاد اللمه هادي، يتجمعوا فيها الحباب ويفوجوا ويضحكوا واخر تموت. وهنا كما كتشوفوا الحباب ردينا السكسو ديالنا يطيب. هانتوما كما كتشوفوا اول حاجه عملنا سكسو طابس مع هذيك الجعده، عملنا الخضره الاولى اللي كدي شويه طياب وشدينا عليها. وهنا اخر حاجه زيدنا ديك قرع حمراء وقرع خضراء، الحاجه ديما كطيب يعني دغيا كطيب، عملناها حتى لاخر ساعه. وهنا كما كتشوفوا شدينا على الطنجره ديالنا خليناها طيب وبقينا كنبخروا حتى سكسو. وهنا كما كتشوفوا الحباب هذا هو الطويجين. عملنا الطويجين اللي ما بغاش يعني ياكل سكسو، كاين اللي ما كيعجبوش السكسو ما كيكثرش فيه بزاف، حيت السكسو نتوما كتعرفوا حدو بلاصتو كما كنقولوا ما كيشبعش تبارك الله كيشبع الخير والبركه، ولكن عا كنقولوا ديك حدو العشيه ديالو. المهم هنا كما كتشوفوا شوفوا على الطويجين هذا وجدته انا. صراحه جابني جا لذيذ وصافي. دابا هنايا كما كتشوفوا غادي نعملوه يطيب حتى هو ونكملوا معكم التبخيره ديال السكسو صافي عملناه كيتبخر. المهم فوق الطنجره اللي كطيب نيت عملنا ديك الكسكس كيتحشى في موطعد الصفاره وتما بخرنا تبارك الله. دينا 2 كيلو ونص ديال السكسو تبارك الله. كلينا الخير وشاط الخير يعني تبارك الله. عمرنا 2 طباصل كبارين وبقى الخير. هانتوما كما كتشوفوا عمرنا هاد 2 طباصل هادو وبقاتنا تشوبينا بقى فيها الخير تبارك الله مبخر حتى هو. داك اللي كتشوفوا قبالتكم اللي كتشوفوا معايا في تشوبينا حتى هو تبارك الله شاط لينا وكلينا تبارك الله وشاط علينا الخير. المهم اهم حاجه الانسان هو يعمل هاد الجمعه هذه فيها الضحك والنشاط والتفويجه، وبدلنا الجو مع بعضياتنا وضحكنا ونشطنا الصراحه وما كرهناش نعاودوها ان شاء الله. دابا نعاودوها. هنا كما كتشوفوا هي الخضيره ديالنا والمريقه ديالنا جات معسله يا سلام ما شهيتكم فيها يا الحباب. وهنا كنوجدوا باش غادي ان شاء الله نحطوا باش نتغداو. وهانتوما معايا. وهنا كما كتشوفوا الخوت شاركت معكم هذا الفيديو هذا، كنتمنى من الله يعجبكم ولا يعجبكم ما تنساوش الحباب تبارطاجيوه مع الاهل والحباب. والصراحه وقيلا انا اول وحده كنشارك معكم سكسو في الغابه من البدايه ديالو حتى النهايه ديالو. هانتوما كما كتشوفوا ما شاء الله. شي نهار ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديال سكسو من البدايه حتى النهايه باش تشوفوا كيفاش طريقه كنبخروا كيفاش كنحضروا. صراحه كيجي مزيان بهذه الطريقه هذه. ولا بغيتو سكسو يجيكم مزيون هي بخروه وعملوا عاود تبخيره ثانيه ضيفوا عليه الماء مزيان باش كيشرب ديك الماء باش كيجينا سكسو رطب كيجي مزيون. وهنا كما كتشوفوا حنا كنسقيو باش غادي نتغداو. وهانتوما معنا الحباب شوفوا تبارك الله خضيره طايبه كلشي طايب ومريقه حتى هي جات معسله وخاطره. ونسينا بزاف د الحاجات ولكن ماشي مشكل. نسينا البانيوس دينا غير بانيوس تطوين وما ديناش شي بانيو كبير اللي غادي نفزقوا فيه السكسو، ولكن ماشي مشكل يعني كاينه تشوبينات كبارين كاينه بزاف د الحاجات اللي هما فزقنا فيهم اكتفينا بهم. ونسينا المغرف اللي هي اهم حاجه، مغرف كبيره باش نغرفوا نسيناها ولكن ماشي مشكل. احنا معروف علينا اي حاجه كنستغلوها ونستعملوها ونغرفوا بها. هنايا كي يحطوا غير بمعلقه اللي هي كبيره وفي اخر ساعه باش عادي يغرفوا المرق غير بديك الطويص اللي كتشوفوا بها غادي يهزوا المريقات ويخويوهم وصافي. وهانتوما كلشي واجد. المهم الانسان اللي عنده يقضي به. اهم حاجه هي الانسان يعني عاش واحد النهار اللي هو مزيون صراحه ضحكنا فيه ونشطنا وبدلنا فيه الجو
ونعاودوها ان شاء الله مره اخرى. الا كتب نتوما كتعرفوا دابا ما يبقاش الجو ديال الغابه، لان كي يبقاو يخرجوا الحياة وبزاف ديال الحشرات كيخرجوا، يعني الانسان دابا صافي غادي نبقاو نمشيو غير للبحوره. وان شاء الله غادي نشارك معكم الخرجات ديالي للبحوره، نشارك معكم اي حاجه ان شاء الله عملتها غادي نشاركها مع الحباب ديالي. غير ما تنساونيش من واحد البصيمه ولي لايك والبارطاج الحباب. بارطا بارطا هي ساره شنو كتقول؟ الانسان ما فيه عظم الحباب، ما ديوش على خصكم. والله الا تشهيت هاد السكسو الصراحه، انا كنمونطي معكم هاد الفيديو كنتفكر ديك اللذه ديالو اللي جابيها مزيونه وتشهيت وما كراش دابا نحضره ان شاء الله دابا نوجدوه. وكما قلت لكم الخوت ما تنساونيش انكم تبارطاجيو هاد الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش ان شاء الله تكبر القناه ديالنا ان شاء الله، ونوصلوا لشي حاجه ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. واللي كيبغي شي حاجه نتمنوا له ربي يحققها له، الله يوفق جميع المسلمين اللي في النيه ديالو شي حاجه، الله يسهل عليه ويسهل على جميع الامه الاسلاميه. واللي مريض الله يشافيه يا ربي يا الحبيب. واللي عنده وليداتو كيقراو الله ينجحهم، الله يعاونهم في الامتحانات ديالهم. امين يا ربي الحبيب لينا وجميع المسلمين. وها انتم كما كتشوفوا الحباب اللي عنده باب وحده الله يشدها عليه كما كيقولوا اللي عنده باب وحده الله يشدها عليها. مغروفه الطاس ديال العيال كيشربوا فيه الماء، صافي شدينا وبدينا كنغرفوا المريقات. ها انتم كما كتشوفوا مريقات خاطين ومعسلين، سكسو جايه سلام. وكلينا سكسو وموراها غادي ناكلو الطاجين حتى هو نقيصو منه شويه. وبقينا جالسين شويه كنغنيو وكنضحكوا وكننشطوا، غير ما كملتش معكم التصوير. المهم مره اخرى ان شاء الله نكمل معكم صافي. من بعد ملي ضحكنا ونشطنا وفوجنا شويه عاود عملنا اتاي شربنا كويزاتي وحطينا الحليوه. بقى علينا الخير تبارك الله من الفطور عاوتاني. المهم نشطنا مع بعضياتنا وفوجنا وجلسنا حتى العشيه. اخر حاجه جمعنا حوايج ديالنا ونطفينا العافيه ديالنا. الحباب اهم حاجه انكم العافيه اللي شعلتوها طفيوها، ما تخليوش العافيه شاعله، طفيو العافيه باش ما توقعش شي حريق في الغابه. وهذا هو السكسو ديالنا كما كتشوفوا ما شاء الله جا غزال ما شهيتكم فيه. وهذا هو الطويجين ديالنا من بعد ما طاب. وبسلام عليكم الى فيديو قادم يا احلى متتابعين.